السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنهضروا فيه على معادله مستقيم ديال 3 كوليج واللي هي ليكواسيون دين دغوات. كنعرفوا لا دغوات ولكن ما كنعرفوش ليكواسيون ديالو. غتجيكم غريبه لا دغوات ليكواسيون معادلات بوحدهم ولا دغوات بوحدها. شنو جا بديل هادي؟ هادشي اللي غنشوفوه هنايا. دونك قرينا في الدرس السابق dans un repère orthonormé يعني يكون OA égale à OG égale à 1 بأن n'importe quel point sur le repère A par exemple les coordonnées ديالها كيكون عندها لابسيس وكيكون عندها لوردوني، ولكن ملي كنعرفوش حنا ماشي انا ما عرفتش لابسيس لان ما درتش التدريجات اكس ا y a donc x a l'abscisse y a l'ordonnée. Il a dit un autre point B par exemple, B l'abscisse ديالها x b y b. من هاد لي دو بوين ماشي هادشي اللي كيهمني لان قريناه في الدرس السابق. اللي كيهمني هو ان من هاد لي دو بوين نقدر نرسم واحد لا دغوات اللي دايز من A و B. اذا هاد لا دغوات هذا غيكون لا دغوات A B ولا الدلتا ولا الدي نسميه اللي بغيت. دونك اول حاجه باش تعرفوها انه دين دغوات باغ دو بوين il passe une seule droite، يعني ان واحد لا دغوات كيخصونا جوج ديال النقاط باش نرسمو لا دغوات. واخا هو فيه ما لا نهايه من النقاط ولكن جوج كيكفيوني باش ندير لا دغوات. وليكواسيون ديال نامبورط ليكواسيون ريدويت اللي غنهضروا على ليكواسيون وليكواسيون ريدويت يعني المعادله المختصره لمستقيم كما كان كتكون y égale sous la forme y égale à x plus b، ولا نسميه باش ما يخلطوش لينا نسميه مثلا ام x plus b. وتحديد المعادله لان حنا اللي غنبقاو نجبدوا لي زيكواسيون هو نحددوا ام اي بي alors que m عنده جوج سميات كويفيسيون معامل موجه coefficient directeur ou bien la pente, le mail, la pente de la droite. وعنده جوج ديال السميات تقدروا تلاقاو معاهم. P هو l'ordonnée à l'origine يعني الأرجوب عند الأصل. ordonnée à l'origine مرتوب عندنا الاصل. وهذا الشيء كامل غنعرفوا كيفاش نحددوه في دي زيكزامبل لان غنشوفوا 3 مانيير باش نحددوا ليكواسيون ديال دغوات هما اللي غنشوفوا من بعد. هنا غناخذوا واحد ليكزامبل دي زيكزامبل اللي غنفرق لكم فيهم بين ليكواسيون وليكواسيون ريدويت. ليكواسيون ريدويت هي اللي كتكتب سو هاد لا فورم هادي. الا خدينا مثلا هذه y égale 2x moins 1 هذه إيكواسيون ريدويت. ولكن في حالة مثلا عندي هنا الكويفيسيون ديريكتور ou bien la pente هو 2 والابسيس l'ordonnée à l'origine هو moins 1. إذا P هي moins 1 وجوج هي m هو اللي كيكون مع x. هاد لو كويفيسيون ديريكتور ولا لا بونت راه كيكون مع اكس. يعني ملي كتقول لي مثلا y ايكال ا اكس بلس 1 هنا لو كويفيسيون ديريكتور هو واحد حيت هو اكس هي واحد اكس ماشي صفر و بي هي 1. هاد ليكواسيون هاد لاكواسيون ديال نامبورط كيل دغوات نون باراليل ا لاكس ديزوردوني. يعني هاد لا دغوات اللي تكون عنده هاد ليكواسيون هادي ما يكونش كيوازي محور الاراتب. وحتى هو غنشوفو من بعد علاش غادي يخصو يكون غير موازي لمحور الاراتب. اذا يعني حتى في لي ديفينيسيون غتلقاو باللي هادي ايكواسيون دين دغوات نون باراليل ا لاكس ديزوردوني يعني ما يكونش موازي. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو علاش ما خصوش يكون كيوازي محور الاراتب. هنا الى عطاونا ايكواسيون ماشي بهاد لا فورم هادي، ماشي ايكواسيون ريدويت، هي ليكواسيون ديال لا دغوات ولكن ماشي ريدويت.
مثلا هذه y moins 2x moins 1 égale à 0. هذه ايكواسيون ديال الغوات، لان a فيها ax b y فيها c égale à 0. ولكن بغيت نردها ايكواسيون غيدويت، سي سامبل نردها بهذا الشكل هذا باش تولي ايكواسيون غيدويت. اذا اش كندير؟ كنرجعو موان 2x لهنايا كتولي 2x، و موان 1 كترجع هنا كتولي بليس 1. دونك دابا ولات ايكواسيون غيدويت، الكويفيسيون ديريكتور ديالها هو 2 و لوردوني ا لوريجين هو 1، لان كاينين دي زيكزارسيس اللي يقدر يعطيك ايكواسيون على هذا الشكل هذا. الا ما عرفتيش تردها بهاد ليكواسيون غيدويت مشى ليك ليكزارسيس كامل. يقدر مثلا يعطي لك بهذا الشكل هذا، مثلا 2y موان 1 موان x ايكال 0، بحال دابا هاد الشكل هادي. اش كندير عاوتاني؟ y خصو يبقى بوحدو ساكن على اليسار، غنرجع هادو دونك غتعطيني 2y ايكال x بلس 1. دونك غنبدل ليهم لي سيت باردون، ولكن خصني نحيد هاد 2 حتى هي، خصني يبقى ليا y بوحدو. اذا خصني نقسم هادوك الاخرين على جوج، دونك y غنقسم هنا على جوج، يعني اللي ما عرفش كاع كيفاش كنحولو غنقسم هنا على جوج وهنا على جوج باش كيبقى ليا y ايكال x بلس 1 سيغ 2. من الافضل حتى هادوك نفرقهم باش يبقى ax mx بوحدو ما يجمعهمش المقام بي. اذا ملي كيكون عندنا عددين لا هما نفس المقام بغيت نفرقهم، كل واحد كندير ليه المقام ديالو. دونك كتولي x sur 2 plus 1 sur 2. x sur 2 plus 1 demi. هنا لو كويفيسيون ديريكتور اشنا هو؟ فين كيقول لي جوج، شكون اللي كاين مع x هنا؟ x sur 2 راه هي 1 sur 2 fois x. باش نوضحو مزيان راه ماشي جوج x، هاد x راه هي واحدة x. اذا لو كويفيسيون ديريكتور هنا هو 1 demi، و لوردوني à l'origine هو 1 sur 2. دابا بغيت نبدا ناخذ بعدا واحد ليكزارسيس لان فيه دي كيسيون اللي مكنطرقوش ليهم في الدرس، ولكن خصنا نعرفوا كيفاش نخرجوهم. هاد ليكزارسيس هذا غتلقاوه في الرابط ديال لا ديسكريبسيون، حاولوا معاه نتوما هو الاول عاد تشوفوا لا كوريكسيون. دونك هنا قلنا اون كونسيدير دي ليكواسيون y ايكال 5x moins 3، وهذه هي ليكواسيون اللي عطينا. La question l'eau la simple, déterminer le coefficient directeur et l'ordonnée à l'origine. Le coefficient c'est 5 et l'ordonnée à l'origine c'est moins 3. هي ناقص 3 ونشوف بين الاصل هي ناقص 3 والمعامل الموجه هو 5. يعني سامبل. اللي كيهمني في ليكزارسيس هي لا دوزيام كيسيون. قال لك déterminer parmi les points suivants ce qui appartient à la droite D. اذا ملي كيعطيونا واحد ليكواسيون وكيعطينا دي بوين باش كنعرفوا بلي دوك لي بوين كاينين في لا دغوات ولا ما كاينينش، ناخذوا نحط بعدا النقاط هما الاولين ا ايكال باردون لي كوردوني دو ا 0 موان 3 بي 2 موان 7. كل نقطه كنشوفها بوحدها واش كتنتمي ولا ما كتنتميش باش نعرفوا مثلا بلي هاد ا كتنتمي. دونك لابسيس ديالها هو 0 ولوردوني ديالها هي موان 3. اذا غنمشي نعوض اكس بزيرو، ما غاديش ندير y يساوي، غندير هاد الطرف هذا كاملو 5 فوا 0 موان 3 ايكال كنعوض اكس بزيرو. 5 فوا 0 هي 0 موان 3 و 0 ما كيبدل لينا والو، كتبقى لنا موان 3. خسر شي 3 دراهم وما ربحش والو، يعني خسر 3 دراهم. هاد موان 3 واش هي ايكغيك؟ واش كتساوي هادي؟ كتساويها دونك A appartient à la droite D، حيت هما سماو لا droite هذا دي. نشوفو بي، غنجي عاوتاني غنعوض اكس بجوج 5 فوا 2 موان 3 ايكال 5 فوا 2 10 موان 3 ايكال 7. واش هادي 7 هادي؟ نون. دونك B n'appartient pas à la droite D. إذن
ما تجيوش نتوما تعوضوا إيكغيك ناقص 7 وتبقاو غاديين. كنعوض هنا إكس بجوج وكنحسب هذه كلها عطاتني إيكغيك ناقص 7 صحيحة، يعني كتنتمي. ما عطاتنيش موانسات يعني بي ما كتنتميش. دونك خديت جوج الأمثلة وحدة كتنتمي. هنا ملي عوضنا إكس بصفر عطانا موان 3 اللي هي هادي، دونك أ أبارتيان. هنا عوضنا إكس بدو حسبنا هادي ما عطاتناش موان 7 عطاتنا 7، دونك بي نابارتيان با على دروات. دابا غندوز نشوف لا بروبريتي كيفاش كنحسبوا لو كويفيسيون ديريكتور. هذيك ام بعض المرات كيطلبوا لينا نحسبوها حنايا وغالبا ما كنحسبوها بهذه الطريقه هذه. دونك بروبريتي، دونك قلنا باش ننشئوا ان دروات ولا باش نحددوا ليكواسيون ديالو خاصني دو بوين. دونك الا خدينا ا اكس ا y a et b x b y b, deux points du plan tel que واحد الحاجه هي اللي كنت قلت لكم في الاول ومازال ما نهضرش عليها. لابسيس ديال ا ما خصوش يكون هو لابسيس ديال بي. ما يكونش مثلا عندي ا 0.5 وبي تكون عندها 0.6 مثلا وكندوزو ميم ابسيس ما غاديش نحدد ليهم ليكواسيون. وهذا الشيء علاش غنجبد داك الموضوع ديال لا دغوات نون باراليل، ما يكونش باراليل لاكس ديزوردوني. ها نتوما ام اش كيساوي لو كويفيسيون ديريكتور ام ايكال y a moins y b sur x a moins x b. وحتى الا درتي y b moins y a صحيحه، ولكن حتى لتحت خصك دير x b moins x a اللي سبقتي لوردوني ديالها هنا كتسبق لابسيس ديالو هنا. هكا كنحسبوا لو كويفيسيون ديريكتور. علاش قلنا ما يكونش باراليل؟ غنمشي ناخذ هنايا واحد لا دروات باراليل. هذا مثلا ان روبير ياك، هنا اي هنا جي، ان روبير اورتونومي. غناخذ واحد لا دروات اللي هو باراليل على لاكس ديزوردوني. الا خديت مثلا هنا جوج هنا ثلاثة، الا خديت مثلا هاد لو بوين هذا اشنا هما لي كوردوني ديالو؟ لابسيس ديالو هو 1 ولوردوني ديالو هو 3. الا خديت واحد لو بوين اخر بي هذا لابسيس ديالو 1 ولوردوني ديالو 1. اذا هادو دابا ملي غنجي نحدد لا دروات ليكواسيون ديال هاد لا دروات هادي، الا خديت مثلا هاد لي دوني هادو y بي اشنو غيولي عندي؟ غتولي عندي y a هي 3 موان y b هي 1 sur x a 1 موان x b 1 حيت x a كيساوي x b. هذا عطيني 2 على 0 وهذا الشيء اللي مبغيناش حنا حيت لو دينوميناتور ما خصوش تكون فيه 0. اذا هذاك الشيء علاش ما خصناش ناخذوا واحد لا دغوات اللي هو باراليل الاكس ديزوردوني باش ما يكونش عنده لي زابسيس بحال وبالتالي غيخرج لنا 0 في المقام وما نقدروش نحسبوا هذه. اذا داك الشيء اللي كنت باغي ندوي لكم عليه في الاول. غنحاولوا نشوفوا كيفاش نحددوا ليكواسيون ريدويت دون درو، المعادله دون دروات، المعادله المختصره للمستقيم. عندنا 3 مانيير اللي عندنا في هذا النيفو هذا. هو ملي كيكونوا عندنا دو بوين دونك نامبورط ايكواسيون دون دروات كتكتب هكا ام اكس بلس بي. Donc déterminer l'équation de la droite, c'est déterminer le coefficient directeur et P. Pour obtenir l'équation d'une droite, donc avec la question déterminer l'équation d'une droite, on détermine le coefficient son coefficient directeur M et son ordonnées à l'origine.
à l'origine P. كنحددو M و P. وباش نوضحو مزيان غناخدو دي زيكزامبل وغنبداو بليكزامبل 1. اكزامبل 1. اذا على حسب لي دوني اللي عاطينك هما كيتحكموا فيك شنو غادي تستعمل. مثلا هنا عطاوني دو بوين مثلا soit D soit دو بوين A 3 moins 2 وعطاوني مثلا B 0 moins 5 وقالوا لي déterminer l'équation de la droite AB. Donc l'équation de la droite AB, l'équation réduite هي هذه mx plus p. Donc pour déterminer m et p, m هذيك لا بروبريتي درنا في الفيديو السابق هي اللي غنستعملوا باش نلقاو هنا m. Donc on a m égale donc ya moins yb sur xa moins xb. شنو هي ya؟ هي l'ordonnée ديال A هي moins 2 moins YB. l'ordonnée ديال B هي moins 5. دونك هنا ردوا البال moins 5 غتلاقى مع هاد الموان هادي غتولي بلس 5 XA l'abscisse de A XB 0 moins 2 plus 5 moins 2 plus 5 يعني خسرتي واحد الحاجه ب2 دراهم بعتيها ب5 دراهم ربحتي 3 ديال الدراهم. دونك هنا 3 sur 3 égale à 1. donc M donc y égale M كتساوي 1. اذا 1 x هي x plus p. حنا لقينا M خصنا نلقاو p و p كيفاش كنلقاوها؟ بهذه الطريقه هذه كناخذوا واحد من هاد لي دو بوين اللي هما ابارتيان على droite AB. وحده فيهم ما ناخذهمش بجوج. ناخذوا مثلا B. donc B appartient à AB. donc اش كندير؟ كنعوضوا x بزيرو و y بموان 5 باش يبقى عندنا P هو لانكوني باش ولا عندنا ايكواسيون ا اون سول انكوني ونحلوها. donc y غندير لوردوني غندير بلاصتو موان 5 x غندير بلاصتو 0 plus p. donc موان 5 égal p يعني p كتساوي موان 5. par conséquent هذا لقيت صافي ملي كنلقى m و p راني لقيت ليكواسيون. par conséquent y donc AB y égale à قلنا x plus p هي moins 5 donc هي x moins 5. donc هذه هي ليكواسيون دو لا droite AB. هذه ميثود لا مانيير الاولى على حسب الا عطاوني دو بوين. يعني حتى الا عطاوك مثلا الا خديتي مثلا كاين اللي غياخد ا راه غتلقى في الاخر بي ايكال موان 5 يعني ما عوضتي اكس ايكغيك موان 2 وعوضتي اكس ب 3 غتلقى بي في الاخر كتساوي موان 5. غناخد واحد ليكزارسيس باش نطبقو مزيان هادشي درنا ونديرو شي حوايج فيه اخرين اللي ما درناهمش في الدرس ولكن غنوضحوهم. اذا حاولوا ديروا بوز الفيديو حتى تخرجوا ليكزارسيس عاد رجعوا معايا نكملوا التصحيح. اذا هنا قال لنا le plan lumineux d'un repère, on considère les points A et B, déterminer l'équation de la droite AB. Donc l'équation de la droite AB sous la forme y égale à ax plus b ولا mx هو راه بحال غير هذا كتخلط لهم مع le point A. donc m هو le coefficient directeur. la même méthode عندي deux points A et B. donc on va dire m on a m égale yb moins ya sur xb moins xa. donc ملي كنسبق ya كنسبق xa سبقت yb كنسبق xb. yb c'est moins 3 ya 6 moins 5 donc moins مع moins غتولي plus 5 حيت كاين هاد الموان هذا عاد موان 5
sur xb moins 1, l'abscisse de b, moins xa هي 1. Donc, moins 3 plus 5, c'est 2. صافي 3 دراهم وربح شي 5 دراهم. Moins 1 moins 1 هي moins 2. 2 sur 2 هي 1. وحيت كاين هاد الموان هادي هي moins 1. Donc, y égale moins 1x, il y a moins x plus p. On détermine p. غنلقاو عاوتاني p بلا même méthode. كيما درنا في l'exemple, غناخدو a ولا b. On a comme a appartient à ab. Donc, غنبدل x هنا y بالordonnée moins 5 و x هو l'abscisse حيت هذا l'abscisse xa وهذا y a. Donc غنبدلو x ب 1 و y moins 5. Moins 5 égale moins 1 plus p. بي ما عندنا باش نبدلو، غادا نحلو ليكواسيون باش نلقاو بي. غنجيبو هاد موان زان لهنا غتولي بليس 1 égale p. moins 5 plus 1 ماشي هي moins 6. شريتي واحد الحاجه ب5 دراهم بعتيها بدرهم مشات ليك 4 ديال الدراهم. دونك هي moins 4 égale p. Donc p égale à moins 4. Par conséquent, y, donc la droite, l'équation de la droite AB, il y a moins x plus moins 4 moins x moins 4. Donc, maintenant, je ne vais pas غلطت رقم. D'abord, je vais la question 2. La construction de la droite AB dans un repère orthonormé. Là, on a le repère. On a l'équation de la droite. قلنا في الاول ديال الدرس قلت باني لا عندي دو بوين غادي ندير لا دروات. الا عندي غير جوج دو بوين من لا دروات غادي نرسم ديك لا دروات. ولكن هنا عندي دو بوين كاينين راه واجدين غنمشي ندير نمثل و بي وندوز لا دروات بي. ولكن في حاله وهذا الشيء اللي بغيت نشرح مزيان، في حاله ان عطاك ليكواسيون ما عطاكش لي بوين، يعني ما عنديش لي بوين هاد لي بوين هادو، ولكن عندي ليكواسيون ديجا موان اكس موان 4 ايكغي ايكال موان اكس. كتاخد اكس كيما بغيتي، انت كتحكم تاخد لو بوين دو بوين، حيت خاصك دو بوين غنسميهم سي و دي. غنعاود نكرر في حاله ان عندكم هاد لي بوين راه غتمثل هادو وترسم بلا ما دير هادشي. هادشي انا كندير لك غير باش نوضح لك ان الا تلاقيتي مع لا دغوات عطاك ليكواسيون ولكن ما عندكش لي بوين. هنا غناخد انا دو بوين من عندي. فاش غنتحكم انا في اكس ناخدو كيما بغيت، ولكن ايكغيك ما غاديش نتحكم فيه انا، اكس هو اللي غيتحكم في ايكغيك. وهذا الشيء اللي غنشوفو دابا الا عطينا مثلا الاكس 1، الا عطيت الاكس 1 ولا مثلا نعطيه 1 وشوفوا معايا اكس كيساوي 1 شحال غيساوي ايكغيك. راه بحال هكا كندير ايكغيك ايكال موان اكس موان 4. قلنا اكس كيساوي 1، اذا غنحيدوا اكس ونبدلو بواحد. موان 1 موان 4 هي موان 5. دونك y égale moins 5. وهذه هي النقطة A. إذن هذه النقطة A. غير باش أنا كيما قلت لكم راه شرحت لكم شنو كاين. دونك غنمشي نمثل 1 موان 5. دونك إلا كانت هنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 درتهم أنا غير تقريبيا، ولكن نتوما خصكم تحترموا التدريجات. 1 لابسيس ها 1 حيت هنا 1 2 3 موان 1 والأوردوني موان 5. دونك هي هادي نتوما خصكم ديروهم يكونوا متعامدين. دونك هادي هي لو بوان ا. غناخد واحد لو بوان اخر نعطي مثلا الاكس 0. الا عطينا الاكس 0 غنولي نبدل ايكغيك، غنبدل اكس بزيرو غتولي عندي موان 0 موان 4 هي موان 4. دونك غتولي عندي 0 لابسيس لوردوني موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 هي هادي لو بوان. إذا باش نرسم لا دغوات ا بي هي هادي. صافي هذا هو لا دغوات ا بي. وتاخد انت لي بوين اللي بغيتي في الاخر غتلقى لا ميم دغوات. دابا غنحدو ليكواسيون دي دغوات دي نوتر مانيير، معادلة مستقيم بطريقة أخرى
وبديك الطريقه كتفرض علينا حسب المعطيات باش ما نكثرش عليكم. دونك كنعرفوا بلي نيمبورط كيل ايكواسيون نيمبورط كيل دغوات، مثلا لا دغوات دي ليكواسيون ديالو هي y ايكال ام اكس ايكواسيون ريدويت بي ياك. غناخد واحد لا دغوات اخرى دالتا غيكون عنده، دونك ما غاديش نعاود ندير ام، غندير باغ اكزومبل ام بريم و بي غندير فيها بي بريم. سو سون دي نومبر كنحددوهم، حنا كنعرفوا بلي ام و ام بريم هما لي بونت يعني لو كويفيسيون ديريكتور، الميل المعامل الموجه، هادو كلهم الاسماء ديالو، و بي هو لوريجين لوردوني ا لوريجين مرتوب عند الاصل. وقلنا دائما بان باش نحددو دابا ليكواسيون هاد دي و دالتا كاينه علاقه بيناتهم. دونك الا مشينا مثلا خدينا واحد لوغوبير ياك، غناخد واحد لوغوبير غناخدوها تقريبها باش نوضح لكم. الا درنا واحد لوغوبير اورتونورمي، واحد لوغوبير اورتونورمي اي جي. خديت مثلا لي دغوات من هنا، بغيت نوريكم كيفاش نشئوا لي دغوات في المعلم. كيكون عندك ليكواسيون وكاين اللي ما كيعرفش يرسم المستقيم. دونك غناخد واحد المستقيم ا بي اللي لا دغوات ديالو ليكواسيون ديالو هي y ايكال اكس بلس 1 يعني ام ايكال 1 بي ايكال 1. غناخد واحد لا دغوات سي دي اللي ليكواسيون ديالو y ايكال x moins 2. غناخد واحد لا دغوات تاخر e c par exemple la e t ولا e f l'équation ديالو y égale à moins x plus 3. هاد لي دغوات بثلاثه عندي ليكواسيون غنمثلهم في المستقيم في المعلم. وقلنا باش نرسمو مستقيم كيخصني دو بوين، لان المستقيم الا عندي دو بوين راه غندير اون دغوات. هاد لي دو بوين هما اللي ما كيعرفوش لي زيراف ياخدوهم. اش كندير؟ اكس كنتحكم فيها انايا، حيت ملي كنقول ان بوين خاصني لابسيس ديالها ولاردوني ديالها. لابسيس انا كنتحكم فيه، مثلا دابا بغيت ندير ا بي غناخد مثلا لي كوردوني ديال ا هي 1 ونحبس، بي غناخد لي كوردوني ديالها مثلا موان 1 ولا موان 2 ونحبس. علاش؟ لابسيس اكس ا خديتو من عندي، y ا ما عنديش الحق ناخدو من عندي. اكس انا كنتحكم في اكس و y كيتحكم في اكس، يعني y دابا مثلا هاد y هذا كيساوي اكس زائد واحد ياك. غنعاود نكتبها انايا، ملي اكس كيساوي واحد اذا اش كنمشي كنحيد اكس ونبدلو بواحد، شحال غيولي كيساوي y 1 بلس 1 هي 2، دونك y هي 2. هذا هو اللي ما بغاش يتفهم الدراري، ما بغاش يتفهم ليهم باللي 1 بلس 1 هي 2، وما بغاش يتفهم ليهم باللي y راه مرتبط باكس. دونك الله يرضي عليكم اكس كنتحكموا فيه حنا، y كيتحكم فيه اكس. غنمشي عاوتاني دابا اكس غنرجع اكس اللي كان خديتو موان 2، غنحيد اكس وغنبدلو بموان 2. y شحال راه اللي كيساوي موان 2 بلس 1 خاصها تيجي بجوج وماركيتي واحد، يعني مش خاصها بواحد هي موان 1. دونك y ايكال موان 1. نتوما انا لقيت دابا دو بوين. غنجي دابا المعلم وغنمثل هاد لي دو بوين لابسيس 1 2. دونك 1 2 غير هو خص يكون لورتوغوناليتي، انا غندير معاه بيدي ولكن خص يكون التعامد. هادي هي لو بوين ا بي موان 2 موان 1 موان 2 في لابسيس ها موان 1 ها موان 2 حيت هنا 1 2 3 هنا موان 1 موان 2 هنا 1 2 3 موان 1 موان 2 لتحت موان 2 موان 1 هي هادي هي لوطخ بوين. دونك غنهز دابا لا غادي وغنرسم لا دغوات. هي لا دغوات، اش من لا دغوات هادي ا بي مزيان. نفس الطريقه عاوتاني في السي دي غناخد دو بوين مثلا سي دي غنتحكم عاوتاني في اكس، انا غنعطيه مثلا 1 ونعطيه 3. y دابا الا كان اكس ايكال 1 1 موان 2
هي موان زان، دونك إيكغيك إيكالا موان زان. ولكن إلا كان إكس كيساوي 3 ناقص 2 هي 1، دونك إيكغيك يساوي 1. هادو بوان باش نرسم المستقيم سي دي، حيت كل مستقيم بوحدو. 1 موان زان، 1 موان زان هي هادي، دونك يتلاقاو هنا. هادي هي النقطة الأولى. 3 1 1 2 3 1، دونك غتكون تقريبا هي هادي. دونك غنرسم لا دغوات، هي هادي لا دغوات سي دي. غنمشي دابا نرسم لا دغوات سي او. غناخد عاوتاني دو بوان، انا غنتحكم في اكس، دونك غناخد سي او اف باردون او اف. غناخد انا مثلا اكس كتعطيه اللي بغيتي، غير كناخدو ارقام صغار باش ما يخرجش لينا شي بلاصه هنايا. دونك غناخد اكس غنعطيه 2. الا كان اكس كيساوي 2 كاين ناقص، هي ناقص 2 زائد 3 هي 1، دونك موان 2 تماركاو عليك 2 انت ماركيتي 3 يعني رابح بواحد. اف الا عطانا الاف 1 الاكس باردون اكس الا عطينا 1 موان زان بلس 3 تماركا عليك 1 انت ماركيتي 3 يعني رابح بجوج. هاهي دونك غنمشي نمثلهم 2 1 2 1 هي هادي، ها 2 ها 1 2 1 2 هي هادي، دونك هي هادي لا دغوات. دونك هادي هي لا دغوات او اف. دونك اش كتلاحظوا يعني كلكم غتقول لي بلي ا بي باراليل ا سي دي، او او اف بيربونديكولير ا سي دي اي بيربونديكولير ا بي. دونك او اف عمودي عليهم بجوج وهما هاد الجوج بيناتهم متوازيان. نشوفوا السر فين كاين، يعني انني نعرفهم متوازيان. انا فاش بديت كنكتب لي زيكواسيون عرفتهم غيكونوا باراليل وغيكونوا بيربونديكولير. كيفاش عرفت؟ ان مثلا ما عنديش لا فيغور، لا فيغور انا دابا دركتها عطاتيني لي زيكواسيون، غنشوف غير في لي زيكواسيون غنقول لك بلي ا بي و سي دي سون باراليل، سي دي او اف سون بيربونديكولير. باش عرفت؟ كاينه قاعده اشنا هي، هو اني الا كتلاحظوا هنايا ما عندهمش بي بحال ولكن عندهم نفس الميل، لا ميم بونت. هذا الميل ديالو واحد حيت اللي كاين مع اكس هو ام كيكون مع اكس ماشي اكس. هنا راه اكس هي واحد اكس، هنا واحد، يعني عندهم نفس الميل واحد. هذا عنده ناقص واحد. القاعده ديال الضرب هي ان الجداء ديال الميلين كيساوي ناقص واحد، لو برودوي ديال لي بونت ايكال ا موان زان. اذا لا ريغل شنو هي؟ إلا كانوا دو droites عندهم la même pente, le même coefficient directeur, donc ils sont parallèles. والعكس إلا كانوا عاوتاني باراليل راه غيكون عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور. وإلا كانوا بيربونديكولار نو برودوي الجداء ديال الميلين ديالهم كيساوي ناقص واحد. وهذا الشيء غنحتاجوه وغندير اكزارسيس اخر كيفاش كنديروا لابليكاسيون لهذا الشيء. دونك لا بروبريتي شنو هي؟ دونك قلنا دي دلتا غناخد، دونك قلنا دي باراليل à delta, donc m égale à m'، يعني عندهم le même coefficient directeur. donc m' غتكون هي m إلا كانوا باراليل. سي والعكس عاوتاني سي m égale à m'، إلا عطاك دو زيكواسيون عندهم le même coefficient donc هادو غيكونوا باراليل. donc d باراليل à delta. هذه بروبريتي الاولى. البروبريتي الثانيه شنو هي؟ هو ان دي و الدلتا امتى غيكونوا بيربونديكولير. دي سي دي بيربونديكولير ا دلتا، دونك قلنا البرودوي دونك ام فوا ام بريم، ام فوا ام بريم ايكال موان زان. والعكس عاوتاني الا لقيتي واحد دو زيكواسيون جداء الميلين ديالهم كيساوي ناقص واحد هادوك راه غيكونوا بيربونديكولير. سي ام فوا ام بريم ايكال موان زان، دونك ولا الوغ دي بيربونديكولير ا دلتا. يعني هادي بحال لو توروج كتدي وكتجيب، يعني كاينه طريقه كتدي
وكاينه طريق كتجيب الا كان هو بيربونديكولير الجداء كيساوي ناقص واحد، والا كان الجداء كيساوي ناقص واحد راه المستقيمين يكونان متعامدين. هنا خدينا في لا كيسيون الاولى دونك ديتيرمين ليكواسيون ريدويت دو دلتا كي باس. دونك عندنا دو كونديسيون هنا، il passe par le point A يعني ان A كتنتمي ليه اي كي باراليل ا دي. دونك هذا هو اللي كيهمنا، باراليل على دغوات دي. عطونا ليكواسيون ديال دي وخصنا ليكواسيون ديال دلتا. شنو هو الفرق بين داكشي اللي كنا كنديرو قبل؟ كانوا كيعطيونا دو بوين، دابا عطونا ان سول بوين، ولكن باش غنكملو هنا الي باراليل. اش كاين ان باراليل؟ قلنا في الفيديو السابق ils sont parallèles يعني عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور. دونك هذا الميل ديالو جوج حتى هذا غيكون الميل ديالو جوج. اذا شنو غنكتب؟ on a des parallèles à delta. donc l'équation de delta هي y égale à 2x plus p. اذا ام حنا لقيناه بكل سهوله بلا ما نمشيو نحسبوا يكريك ا حيت ما عندناش دو بوان هنا باش نستعملوا ديك القاعده. اذا هنا عندنا الميل هو بي، بقينا غير نحددوا بي. باش غنلقاو بي بهذا لو بوان هذا نفس الطريقه باش كنا كنلقاوها اصلا كوم ا 3 موان 2 appartient à delta. دونك الله يرضي عليكم هذا الخطا اللي كديروا دابا ان فاش كتبغيو دابا اكس و ايكغيك غنعوضوهم بهادو، ولكن نتوما ما كتخلطوا. كاين اللي بلاصه ايكغيك كيدير 3 راه ماشي اللي بغيت انا. اكس ا هو 3 يعني اكس هو اللي غنبدل بثلاثه، ايكغيك ا هذا هو لوردوني موان 2 غنبدل ايكغيك بموان 2. دونك موان 2 بلاصه ايكغيك غندير موان 2 وما غنبدل حتى شي حاجه اخرى. 2 اكس غنبدلو 3 فوا 3 بليس بي. هادشي اللي كاين. دونك موان 2 2 فوا 3 هي 6 غنجيبها لهنا غتولي موان 6 ايكالا بي. موان 2 موان 6 هي موان 8 خسرتي جوج وخسرتي 6 يعني خسرتي ب 8. دونك بي كتساوي موان 8. الوغ ولا باغ كونسيكون دونك ليكواسيون ديال دلتا هي y ايكال 2x موان 8. هادي هي ليكواسيون ديال دلتا. غنمشي دابا نبدل في لا كيسيون، نبدل غير غنخلي هاد ليكواسيون حيت انا بغيتها نوصل لكم بطريقه. غنخلي لو بوين ا اش غنبدل غير بيربونديكولير باراليل وغندير بيربونديكولير باش تشوفوا الفرق ملي كيكون باراليل ولا كان اي كي بيربونديكولير. بيربونديكولير ا دي. هذا غيختلف عاوتاني الجواب. دونك هنايا الجواب غادي يختلف حيت شنو الا كانوا بيربونديكولير قلنا في الفيديو السابق ان البرودوي ديال الميلين ديالهم كيساوي موان 1. دونك غناخدو دونك ليكواسيون ديال دلتا هكا كتكتب يعني y ايكال ام اكس بلس بي كوم دي بيربونديكولير ا دلتا. Donc le produit des coefficients directeurs donc m fois شنو هو le coefficient ديالنا هي 2 fois 2 égale à moins 1. donc كنحلوا ليكواسيون كلشي بليكواسيون. هنا هذاك اكس اللي كنا كنحلو هو ام هنايا. اذا ام فوا 2 يعني 2 كتولي ديفيزيون. دونك ام égale à moins 1 sur 2 ولا كتقسم هنا على جوج وتقسم هنا على جوج يعني نفس الطريقه. دونك لو كويفيسيون ديريكتور ديال هذه هو موان 1. الوغ دونك دلتا ليكواسيون ديالو هي موان 1 دومي اكس بلس بي. ولكن دائما قلنا باش نحددو ليكواسيون خصنا نلقاو ام و بي. باش نلقاو بي عاوتاني نفس الطريقه غناخدو لو بوان ا حيت ولكن ما غاديش بحال هادي حيت هنا الميل ماشي هو. دونك comme A 3 moins 2 appartient à delta. donc نفس الطريقة عاوتاني غنبدلو y بموان 2 و x غنبدلوه ب 3 بلس بي وغنحلو ليكواسيون اللي مجهول هنا x هو بي. دونك غتولي عندنا موان 2
moins 1 fois 3 هي moins 3 sur 2 غنجيبوها لهنا غتولي plus 3 sur 2 égale à P. Donc غنديرو le même dénominateur, le dénominateur commun غتولي هنا غنضربو في جوج هي moins 4 sur 2 plus 3 sur 2 égale à P. عندنا le même dénominateur donc غنكمل غنحطها في B. Donc غيولي هنا le dénominateur commun هي 2 moins 4 plus 3 تماركو عليك 4 انت ماركيتي 3 يعني خاسر بواحد هي moins 1 demi égale à P. Donc P égale à moins 1 demi. Alors Y égale donc delta l'équation ديالو هي moins 1 demi X و P هي moins 1 demi. Donc هذه هي l'équation ديال droite دلتا. نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.